مشاهدينا الكرام، بدينا نعدل في الديسكفري شوية، حنركب له إن شاء الله فلتر ريس أساس يعني نزيد عزمه شوية. قاعد بولف طبعا لأنه ما في جاهز للديسكفري، نشتغل عليه شوية. حطيت شي خلاص. الحين حنغير الجنبينات حقت الديسكفري. الجنبين مربوط من فوق ومن تحت بمسمار، مربوط في الدفرنش من تحت ببرغي، من فوق ببرغي. بنفكهم ونركب الجنبينات الجديدة. هذه هي الجنبينات الجديدة. الجنبين ركبنا الجنبينات على الصعيدين. الحين ان شاء الله تكون السيارة ثابتة بإذن الله على الطريق. مع الديسكفري قال لازم يرد اعتباره، فجبناه سيلين علشان يعني نشوف يورينا ايش حيسوي بعد الفيتامينات اللي اخذها. الجو اليوم مغبر، لكن يلا نشوف كيف.